أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن أصحاب
الملك القدوس السلام المؤمن سبحان الله عما هو الله خالق الباري المصور له يسبح له ما
الله أكبر أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ألم يجدك يتيما والضحى ألم يجدك يتيما ووجدك ووجدك
وأما الله أكبر الله أكبر ولله بسم الله إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه صدق وصدق رسول النبي الكريم الأمين